في البداية كان أخطر عصور السحر هو عصر النمرود. في العصر ده انتشر السحر بين الناس، ولم تشهد الأرض في الوقت ده أكبر من سحر بابل، لدرجة إن ذكر المؤرخ نيبو إن البابليين انتصروا على الأراميين، وده بعد ما استخدموا الشعوذة والسحر. طمست عيونهم وعقولهم وما قدروش على القتال. ويعتبر بابل من أقدم المدن في العالم. اتقال عن أصل اسمها إن هو أكدي، وبتسمى بباب إيلو، أو بمعنى أوضح باب الله أو بوابة الرب، ويرادفها بالعبرية آيل، وهي من أول الأماكن اللي انتشر منه السحر والسحرة. بناها سيدنا نوح عليه السلام، ومن بعده اعتنوا بيها باقي الحضارات زي السومريين. وبعد مرور السنين وتعاقبها على مدينة بابل، توارث العمل بالسحر الأسود من جيل لجيل، لحد لما ظهر ما بينهم ساحر من أقوى وأخبث السحرة في العصر ده، الساحر هازارد. مش هازارد اللي بيلعب في ريال مدريد، لا ده ساحر بجد. اتعرف بالاسم ده، ووقت قصير جدا أصبح من أكبر السحرة بالسحر الأسود. بس اشتغلته بالسحر الأسود كان مختلف، متفرد من نوعه زي ما بيقولوا. انفراده مش ان هو عشان انفرد بالجون وراح يجيب جول، لا، ده انفرد بسحر ما عرفتش عنه بابل قبل عصره. وانطلق هازارد للعالم من أرض بابل وأكاد وأشور وسومر، وتسجل تاريخه والأحداث اللي حصلت في الوقت ده على ألواح البابليين، واللي كان عندهم نظام غريب جدا للتاريخ بتدوينهم لكل شيء. فأصبح عندهم أكبر مكتبة لمختلف العلوم، واللي من أهمها ألواح شر السحر الأسود القديم، الألواح اللي بتحتوي على طلاسم سحرية شيطانية. بس خلينا نرجع للساحر هازارد، واللي اتقال عن ميلاده في تاريخ القديم إن هو اتولد ببابل سنة 1900 قبل الميلاد، وده معناه إن هو اتولد بعد مئات السنين من هلاك النمرود. فبداية حياته كانت شديدة التأثر بالتعليم والطلاسم السحرية، خاصة بأساتذة السحر في مدينة أوروك، ودي مدينة سومرية بابلية موجودة على ضفاف نهر الفرات، وبتبعد عن مدينة أور حوالي 35 ميل. اكتسب هازارد فنون السحر الأسود وتعلمها من ألواح السومريين والأشوريين، اللي زي ما قلنا إن هي بتحتوي على طلاسم وتعاويذ سحرية من السحر الأسود. لكن هازارد تفوق على جميع السحرة والأساتذة، وجيب سحر انفرد بيه عن غيره، سحر خبيث شيطاني يقال إن هو اتعلمه من الشياطين نفسها، وتعرف باسم سحر منزاز الشيطاني أو النكرومانسي. ومنزاز كلمة بابلية بتدل على أرواح الموتى. يعني باختصار النوع ده من السحر هو نوع من السحر الأسود، بيقوم على تحضير الأرواح لمعرفة الأسرار والخفايا الإنسانية، أو حتى خفايا بلدان وحضارات. والسحر ده لسه بيستخدم لحد دلوقتي. والأمر المؤسف إن سحر منزاز بيعتبر من أبشع أنواع السحر الأسود على الإطلاق. لكن نيجي بقى للسؤال المهم، إزاي هازارد كان بيعمل السحر ده؟ وطرقه في استخدام النكرومانسي إيه؟ أول طريقة كان بيقوم بيها برسم الطلاسم على الأرض، وبعد ما بينتهي من الرسومات بطريقة معينة كان بيتمتم عليها بتعاويذ خاصة، ومن بعدها بيبدأ في عمل طقوس شيطانية مرعبة. بس في طريقة تانية ودي تعتبر أكثر بشاعة من الأولى. السحر بيتم مباشرة على جثث الموتى، والتمثيل بجثثهم مع استخدام التعاويذ السحرية للوصول لكل اللي عرفوه سمعوه خلال حياتهم الدنيوية. وعشان كده النوع ده من السحر أساسه بيستخدم كطريقة لتحضير الأرواح واستخلاص الأسرار من الموتى. والنوع ده من السحر كان له تأثير كبير وعظيم في بابل، وخلى اسم الساحر هازارد يهابه كل السحرة وتلعنه كهنة المعابد في أشون. وده بسبب إن كل أهل بابل اتجهوا للساحر هازارد، بتتم بعد صفقات وعهود شيطانية بينهم وبين المستحضر، وكلها والعياذ بالله كفر وشرك. أما هازارد فكان عارف إن السحر ده ما هو إلا خدمة للشياطين. هازارد كان معروف بين أهل بابل إن هو بيقوم بتحضير الأرواح، لكن الأساس والصح اللي كان مخفي عن عيونهم وعقولهم إن هو كان بيستخدم سحر العيون واسترهاب العقول. والأهم والمرعب هو استخلاص المعلومات المدفونة من قرين الشخص المتوفي من الشياطين والجن. والقرين في الإسلام هو الجن،
فلكل إنسان قرين متفرد. فعلا بيوجد قرين لشخصين أو قرينين لشخص واحد ممكن تكون موجودة. كلمة القرين هنا بتعني بالمعنى الحرفي الرفيق الدائم، وللسبب ده القرين بيعرف أدق التفاصيل عن المقترن بيه من بين البشر. ولجميع الأسباب اللي اتقالت دي فكان دايما بيسعى هازارد ورا تعلم الماجي البابلي، ودي كلمة بابلية معناها السحر الأسود اللي ظهر في عهد النمرود. ويقال إن هو استخدم سحر من زازو لتحضير القرناء لمعرفة أكبر وأعمق، وهي الوصول لاكتساب وتعلم سحر عزازيل وشبهزيل. والاسمين دول سجلهم التاريخ على الألواح البابلية كناية عن هاروت وماروت، عشان المعروف عنهم إن السحر اللي كانوا بيستخدموه من أشد وأفتك أنواع السحر في بابل كلها. وفي روايات عن هازارد بتقول إن هو كان بيسجد لإبليس زي ما عمل النمرود بالظبط، وده لاكتساب أخبث أنواع السحر الأسود. ولكن شر هازارد ما توقفش لحد هنا، كان في أمور أكثر ظلمة حدثت في عصره. في الوقت ده كان البابليين بيعتقدوا إن الكواكب ليها القدرة وتأثير في حياة الإنسان، بس استغل في الوقت ده هازارد التأثير ده وبدأ يحضرهم على ما هو أقوى من معتقداتهم. محى من عقولهم مجرد فكرة التأثر بالكواكب، خلاهم يتجهوا لعبادتها وتعظيم الشمس كإله متحكم في كل مجريات حياتهم. وأوهم هازارد الناس وغرقهم في النوع ده من العبادة، وده بطلب خاص من الشياطين اللي كانوا بيأمروه بضلال الناس. لازم يخلوهم ياخدوا بالهم من أهمية الكواكب والشمس والنار. فالشيطان دعا جميع الحضارات قبل كده وبعد كده كمان لتعظيم الشمس والنار، وخدع الناس بأن الشمس أكبر من الأرض وأعظم منها بمئات آلاف المرات. وبالحديث عن السحر والسحرة وألواح الطلاسم والتعويذ، فخلينا نروح لأخطر كتب في العالم ممنوع تداولها وحذروا كمان من قرايتها. والبداية من عند كتاب غريب وأفكار كمان غريبة لمؤلفه، وهو كتاب الموت الرحيم لجيمس هاردن. غرابة الكتاب بتكمن في محتواه اللي بيحتوي على شرح 90 طريقة للانتحار، وزي قدر المحتوى والموضوعات اللي اتقدمت بالكتاب ده انها تتلاعب بعقول عدد من قراءه، وقدرت فعلا انها تأثر عليهم لدرجة ان هي دفعت العديد منهم للانتحار وتنفيذ اللي مكتوب بين سطور الكتاب بالظبط. لا، والغريب بقى ان مؤلف الكتاب نفسه جيمس هاردن مات بجرعة زيادة من تعاطي المورفين. نيجي بقى لتاني كتاب، وده بيعتبر كتاب بيعرف نفسه بنفسه. بمجرد ذكر اسمه أول شيء بيخطر على بالك هو السحر، الغموض، الرعب. كتاب شمس المعارف الكبرى، وده بينسب تأليفه لأحمد بن علي البوني، وهو من أوائل الكتب اللي تناولت السحر بالتفصيل وبشرح وبتعمق كمان فيما يتعلق بالجن وكيفية تحضيره. وبيحتوي الكتاب ده على العديد من الطلاسم والتعويذ. طب مين هو أحمد بن علي البوني؟ هو مؤلف لكتير من كتب السحر، لكن كتاب شمس المعارف كان أشهرهم. هو جزائري الأصل، استقر في القاهرة حتى وفاته سنة 662 هجرية، وبيحتوي الكتاب ده على 600 صفحة كلها بتتكلم عن طرق استحضار ملوك الجن وأسمائهم، وده السبب اللي خلاه من أخطر الكتب في العالم. وغالبية اللي قروا الكتاب ده أو كتاب شمس المعارف يعني قالوا إن اللي بيقرأ الكتاب ده بيفقد عقله، بيتعرض لتشتيت كامل للذهن، تشتيت بيوصله لحالة من الجنون حرفيا. ومن ضمن اللي قروا الكتاب كان حد حكى إن بعد ما قراه اتعرض بيته الحريق بدون أي سبب، وفي اللي قال إن هو شاف ظلال وخيالات غريبة جدا مش عارف إذا كانت أشباح أو جن. لكن خلينا متفقين على حاجة مهمة جدا، سواء الحكايات دي حصلت حقيقة أو لأ، فبيفضل الكتاب ده بصفحاته من أخطر الكتب اللي بيحذر من قرايتها. ومعظم النسخ الموجودة بوسائل التواصل الاجتماعي اتعرضت للتحريف، حتى اللي حكوا إن هم قروه وتعرضوا للأذى بعد قرايتها. غالبيتهم ده إذا ما كانش كلهم يعني قروا النسخة المحرفة، فما بالكم بقى بالنسخة الأصلية من الكتاب. الكتاب الأصلي بيمتلك طاقة أقوى بكتير جدا من الكتب المحرفة. وبيفضل السؤال الأهم، جاب منين أحمد بن علي البوني المعلومات اللي جوه الكتاب دي؟ الله أعلم. ولكن الأكيد والمعلوم إن كتاب شمس المعارف بوابة من بوابات الجحيم للي بيفكر إن هو يفتحها على نفسه. الكلام عن الكتاب وتقسيمه وفصوله بيحتاج حلقة كاملة تقريبا مستقلة،
ولكن ده اختصار لما هو يحتويه شمس المعارف. وتالت كتاب معانا بقى هو مخطوطة غيغاغس، هو اسمه كده، أو كتاب الشيطان، مخطوطة من العصور الوسطى. اتسمت بالاسم ده لأن يقال عنها إن الشيطان هو اللي ألف الكتاب الحقيقي، وده لقوه في القرن الثالث عشر في كنيسة من كنائس الرهبنة بجمهورية التشيك. وقتها كان في حروب استمرت لمدة 30 سنة، والكتاب ده اتلقى أثناء الحرب. كان حجمه عملاق جدا وتقيل قوي، مصنوع من جلد الحيوانات، ووصل طول الكتاب ل 89 سنتي وعرضه 49 سنتي. أما بقى وزنه فكان 72 كيلو، يعني وزني تقريبا. واتقسمت بقى ل5 أجزاء: معلومات عن الدين المسيحي، معلومات عن الطب، معلومات عن التاريخ، معلومات عن الجغرافيا، ومعلومات عن حاجات تانية كتير بتتسم بالغموض. كل ده شيء عادي، لكن عند صفحة معينة من الكتاب ده بالتحديد، وهي صفحة 289، بنلاقي فيه صور غريبة جدا. الصورة مرسوم عليها مدينة في السماء وعلى شكل طبقات، وجنب المدينة دي في برجين، واحد على اليمين والتاني على الشمال. والصفحة اللي قصادها صورة لكائن شكله غريب جدا. وفي أسطورة بقى بتقال عن كتاب الشيطان إن هو اتحكم على راهب في القرون الوسطى بإن يتعلق جسمه وهو حي، وده بسبب نقض وعود الرهبانية. وعشان يتجنب العقاب وعد الراهب بكتابة كتاب. الكتاب ده بيحتوي على جميع المعارف، وقال له كمان أنا هكتبه في ليلة واحدة. ومع اقتراب نص الليل يئس الراهب إنه يلحق يخلص الكتاب ده، فتقرب للشيطان عشان يساعده، وقدم روحه للشيطان مقابل إنهاء الكتاب في الوقت المناسب والمحدد. وتم التعاقد ما بينهم بعد موافقة الشيطان على ده، وأضاف كمان توقيعه على الكتاب بصورة ملونة له. أما بقى الكتاب الرابع فهو كتاب اسمه سويجا أو سويجا، وهو كتاب سحر ملعون بيحتوي على أسماء تعويذات غريبة جدا، وعلى أجزاء كتيرة جدا من علم التنجيم. وبيحتوي كمان على كتير من الجداول اللي موجودة فيها أرقام ملهاش أي حصر، وحروف وطرق غريبة أوي في الكتابة، كل ده عشان يستحضروا الشياطين. ويقال إن مؤلف الكتاب هو جون دو، وده واحد من أشهر علماء الفلك والتنجيم. وموجود بداخل الكتاب رموز وأرقام غريبة جدا محدش فاهم معناها لحد دلوقتي. وفي أقاويل إن مؤلف الكتاب مجهول، وإن جون دو هو فقط مترجم للرموز اللي موجودة في الكتاب ده. والرموز دي ما هي إلا طلاسم سحرية. والكتاب نفسه اختفى بعد موت جون دو، وظهر بعد كده بطريقة غريبة قوي، واتقسم لنصين: النص الأول في المكتبة البريطانية، والنص التاني في مكتبة أكسفورد. أما خامس كتاب بقى فما يقلش غرابة عن اللي اتكلمنا عنهم: مخطوطة سيرافيني. ده كتاب من أكتر الكتب غموضة على مدار التاريخ، من تأليف الإيطالي لويجي سيرافيني. أسماء غريبة جدا ملناش دعوة بيها. اللي اتولد في روما سنة 1949، بدأ بقى في تأليفه وهو في سن 27 سنة، بالتحديد في سنة 1976. واستغرق في كتابته دي 3 سنين، وتم نشره سنة 1981. بتحتوي صفحاته على عالم خيالي غريب جدا. بمجرد النظر بين صفحاته بيتكون اعتقاد واحد بس: إنه بيرجع لعصور وعهود قديمة قوي. الكتاب اتكتب بلغة أبجدية غريبة ومشفرة، ما كانتش موجودة قبل كتابته، ومش موجودة حتى في الوقت ده بأي مكان على كوكب الأرض. أبجدية من اختراع عقل الكاتب، لا يمكن أبدا قرايتها أو حتى فهمها. وده السبب اللي ادى للكتاب أهمية، وزود كمان من غرابته لدرجة إن وقت نشره بلغ سعر النسخة الورقية الواحدة $2000، يعني دلوقتي حوالي 60,000 جنيه، ما كانش أزيد. يعني بعد تسجيل الحلقة دي معرفش الدولار بكام. الكتاب مكون من 360 صفحة اتقسموا على 11 فصل، بيصور فيهم الكاتب جوانب الحياة في العالم الخيالي، العالم الخاص بيه هو، من وحي خياله يعني. وخلونا بقى نختم بكتاب بيرجع للأصول اليهودية، كتاب مفتاح سليمان الصغير. بين صفحات الكتاب ده تعويذ سحرية، بالإضافة للعديد من المخطوطات المطلسمة واللي بترجع للقرن ال16 والقرن ال17. وفي كمان نسخة من المخطوطات دي في النموذج اليوناني وبترجع للقرن ال15.
وفي كلام كتير حوالين محتوى الكتاب اللي بتوضح إن الكتاب استخدم رموز وأحرف وأرقام لاستدعاء الجن، وده لتلبية المتطلبات من تحقيق الأماني. بس أكتر حاجة بقى بتميز بيها الكتاب ده هي الدوائر السحرية. ده غير إن هو بيعتبر مفتاح فعلا لحبس الأرواح الشريرة على حسب كلامهم. بيعتبر لحبس الأرواح الشريرة اللي بتستخدم في إيذاء الناس. والدوائر السحرية عبارة عن أكواد مهمتها التعرف على مراكز تجمع الطاقة في القرى الأرضية، وده لأن الإنسان حتى باختراعاته وأجهزته المتطورة دي كلها ما يقدرش إن هو يرصد الطاقة المجهولة دي، واللي لسه لحد دلوقتي بيبحث عنها العلماء. وللسبب ده بيعتبر الكتاب ده مرجع مهم جدا للعلماء والخيميائيين. ولحد هنا خلونا نسأل سؤال مهم جدا: هل رغم التقدم التكنولوجي والعلمي الرهيب قوي اللي وصلت له البشرية لسه في حد ممكن يكون بيفكر ان هو يستخدم الكتب دي كلها، ولا وجودها اصبح تراث واساطير؟ وكمان قبل نهاية الحلقة انا بوجه رسالة ليكم كلكم او لكل المستمعين والمشاهدين: يا ريت كل الكتب اللي انا قلت اسمائها دي محدش يقعد يبحث عنها ولا حتى يدور عليها ولا يقراها. مش هتلزمك وملهاش اي لازمة، صدقني. اسمع مني، ضرر عليك حتى لو كانت محرفة أو كانت حقيقية، في النهاية هي ضرر عليك. فرجاء هذه الحلقة هي مجرد للترفيه ومعلومات مش أكتر، سواء إن صحت المعلومات دي أو إن كانت غلط. تمام؟ في النهاية بتكون انتهت حلقة النهاردة وحكاية النهاردة. بشكركم شكرا جزيلا. كان معاكم محمد جويلي. سلام عليكم.